شو ما شرحت مش مهم، ما تعذبوا حالكم معه، اوكي؟ ضل وانا رح اشرح لك باقي التفاصيل. تفضلي مثل ما قلت احنا على المستوى. واو، هاي كل شي جاي تشدلي بارد لعنك عذبت حالك عن جد ميرسي. ولو مين؟ ليش انا مين عندي اغلى مني؟ تعي نقعد شوي لبين ما جهزوا الفطير جوا. يلا نقعد. اوكي. أكيد بدي أقول لك إياها، ليكي جنين، أنا في شي بدي أفهمه، عيني هون، مش أنت قلتي لي إنه أنت وأيمن مش ماشي حالكم رح تتركوا؟ كيف صرتوا رح تتجوزوا بهالسرعة؟ ليكي جنين، هذا زواج مش لعبة، فكرتي منيح؟ شو مين؟ أيمن هو الشخص المناسب لإلك. نو، عاوز هو الشخص المناسب لإلك وهي خطة طلعت. هاي جوليا ديون سبقتيني؟ وين قص؟ بدي شو جنوني فستان العرس شو؟ لا لين ما بتندرج من هيك شغلات، عقلاتها كبار، هيدا الحلو فيها. عن جد هيدا الحلو فيها، ما بحس بلا احساس المخ، لكن الاحوال اوسمه، اشتغل من البيت اليوم. والله خلينا نشوفه لكن ايه روحي يا حبيبي سلمي عليه جيبي لما يجوا الفساتين دغري عيطي يلا اوكي. برافو عليكي ما خليتيها تروح على باريس. هيك هلا بدي منك شغله مهمه، بدي اياكي تتحولي لانسانه كتير ثقيله تقيلة الدم قليلة ذوق مشان جولي تتاكد ان انت منك مناسبه لعروسها. اوكي؟ اوكي ماشي جد. يلا انا بس ارتاحي. شو يا ياسمين؟ نور على هوا. يلا نروح. خدي سارة ونروح اليوم ما في الشغل. يلا. كيف؟ مثل ما سمعت. انت شو عم تحكي؟ أسألك سؤال وحتى جاوبني عليه بصراحة. أنا في عمرك؟ هذا هو السؤال؟ إيه هذا هو جاوبني. يا سيدي أنت في عمري وإذا أنا هيك ليش حبيت عنك يا شيخ؟ خطرتك يمكن الكذب؟ أنت شو بتحكي؟ هذا الحكي كان لازم أسمعه منك، بس اللي بيزعلني سمعته من صوفي. لحظة أفهم منك إنه لين خبرت صوفي؟ والله شيء حلو كتير. مو المشكلة إذا لي خبرت صوفي، المشكلة إنك أنت ما خبرتني. ليش هيك عملت؟ هيك كان لازم. ليك أوس، ما أنا وحدة بالحياة جاوبني هيك بشكل مباشر، لأنه حاجة